السلام عليكم. رانا اليوم في حديقة الربوة في تيبازا، جاية سوسوا في الدخلة. رانا دخلنا، كاين parking، خلصنا ال parking 10,000 ورانا داخلين. voilà هنايا ال parking، نشوفوا وين نقاريو. هكذا راهي تبان شابة ونقية. هيا نشوفوا هاد الحديقة واش فيها قاعدتك. هذا شباب كبير. هنا كاين les sanitaires. مصلى bien. كبيرة. ال parking ال deuxième. زعما ما كاعش منا في الاخر، منا في ال côté ماشي في وجهو. بالعقل بالعقل يخافوا. voilà هنايا باش تشرو تيكيات، هاي ليك la caisse، نجوزو نشوفو تيكيات ولا راهم disponibles. Bon هنايا واش مكتوب les tarifs، واش هاديك 10 tickets plus un bonus 60,000 هكذا مكتوب. والاخرين كاع 6000، كاع 6000، وفي ال ticket 6000 كي دي 10 ب 60,000 عندك واحد gratuit. تاع الطونطوناج كي دي 5 ب 50,000 عندك واحد gratuit. انت يركبوا زوج ولا تقدر تركب وحدك؟ ما تقدرش تركب وحدك. لا تقدر وحدك. تقدر وحدك. ايه وحدك normal. هي normal تاع واحد يحب يركب معاه تاع. كاينه هنا des kiosques نجوزو منها. شوف هادي تاع. الكبار. وكبار ياك. Oui، يلعبوها صغار وكبار. او البابور. مليحة تاني كي كاين في كل بلاصة هاد les kiosques، تقدروا يعني تشرو à l'aise. Voilà، بيعوا حتى الماكلة، ومن الفوق كاين تاني في des restaurants. Les tables وين تروحوا تاني كاين des tables تقعدوا à l'aise، la sécurité. قاعدة على شط البحر. كيما راكم تشوفوا اللي كاين دروج منا باش تحطوا la plage واقيلا لتحتا. Bon، مازال ما على بالناش، en tous les cas دوك نروحو كيف كيف نسيوها شنو كاين منا حبطه. ها يمشي نروحو. Voilà، هنايا كاين restaurant اللي يحب يجي ياكل هنايا، restaurant familial. نشوفو واش عنده. خويا مرحبا بكم. Toute la semaine راهو محلول على حسب ما قالنا، يعني كل ما تجو تصيبوه هنا محلول ال week-end حتى 10 تاع الليل. Voilà، مرحبا بكم عنده، vraiment ناس بزاف ملاح. Alors رانا حابطين من قبيلة، كنا منا من الفوقه، دوكا رانا حابطين ديكوفريو البلاصة التحتانيه. هذاك ال complexe 7 normalement، القرية السياحية تاع تيبازا. Alors رانا عاودنا طلعنا، عاودنا ولينا لهذاك ال restaurant La Belle Vue. رانا قاعدين نشوفو كش ما نجيبو. واش تاكل نتايا؟ انا ما ديسيديتش. مازال. انا شبعانه، mais باقي نجيب كريب في ال banane. Bon، كيما قلت لكم قبيله، يعني في les prix تاعو raisonnables. شوفوا هنايا كيما les brochettes، كاين سكالوب 5000، مرقاس ثاني 5000، كباب 8000، viande rouge 7000، والملفوف 12000، les crêpes نيتيلا 25، banane 30، يعني normal. Les jus pressés يبداو 25000، كاين حتى كوكتيل 30000. Les glaces. اه oui، les glaces في الصيف كيف كيف يبداو 25000 حتى ل 45000، يعني على حسب البلاصة والقعده et tout. Pour moi انا les prix تاعو بزاف شابين. Les sandwichs 25. اه oui، تقدروا. Panini poulet 10000، tacos 45. اه oui، تقدروا بلا ما تجيبوا معاكم، تجوا لهنا، ولادكم راهم يلعبوا من الهيكا وانتم راكم قاعدين هنا، يعني بلاصة انا بزاف عجبتني. Voilà، وماشي هذه المرة الاخرى، راح نزيد نعاود نولي ليها. Alors نكوم. Alors bon، على ال crêpe ça va، بنينه، فيها chocolat، mais انا ما نحبهاش هكذا طريه. En plus قلت له ديرها croustillant، ما دارهاش croustillant، راهي طرية mais normal. الجوز بنينه. ديك واقع l'animation. مازال مازال ما بدا. Pimping my hoes, jacking my foes. You better police, duck my POs. I ain't going to court. You can call a judge, tell him kiss my ass. I ain't gon' bug, and I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to. Voilà، لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا، رانا خارجين من ال parking. Alors bon، jardin هادي انا عجبتني بزاف بزاف، وانت عجباتك؟ اه وهينا. Voilà، alors نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، وقولوا لي رايكم في هاد ال jardin هدايا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايين. دمتم اوفياء، ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتخلوا لي ثاني commentaire. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايين. سلام.